السلام عليكم. السلام عليكم، لاباس؟ Ça va الحمد لله. الحمد لله، منين الأخت؟ بوقادير شلف، راني في شلف. كيف بغيت تشري فيها هذا الورود، الله يبارك. اه خدموا روعه هنا واحد ال manège في شلف. وين؟ Ça va ça va ça va. لا لا، وين؟ في la cité. هنا راكي في la cité، كي تزعقي بيا انتيا. قسما بالله لا راني في la cité، فتحوا جديد. ها دوك نخرج نوري لك، ها. نوريك السبيطار وين راه. هذه ça va ça va، هذه jardin، هذه manège. كاين في jardin. ال manège. jardin وخدموا فيها les parcs تاع الاطفال، الملاهي، العاب الملاهي. راهي عندها موسى، عندها موسى اسماعيل راهي. قبل السبيطار هاي سيدي، هي خدموها روعه. ها. ها. ها ها ولا راح من اسماعيل اللي عندي طلعت تشوفني. ها؟ السبيطار تاع التركة. تعرف اسماعيل؟ تعرف اسماعيل؟ ça va، هاي مكتوبة ça va. Ça va. هاي ça va pépinière، صح ها. صح، مش عارف. هاي راهي عند ذاك اللي عنده واحد فما يسموه اسماعيل. شي يبيع؟ هو يلعب ذراري الصغار فما، او غير فما حداكم قدمي. قدمي تاع شوي. ال train. ايوه، لا لا، مش تاع ال train، لكن ينقزوا فيها. نجلو تحية للناس بسكرة، الله يحفظك امكم. تاع وين يلعبوا تاع بلاستيك، العاب بلاستيك. ايه d'accord، عندي هو بعيد عليا بصح. هذا انسان بغيت، هذا انسان بغيت. على بالي حمزة توحش شلف، فاني نوري له في شلف. والله لا توحشت شلف واه. ايه. يلا يلا يلا. هم واصلين لك السلام حمزة. مرحبا بسلامهم كاع، ربي يحفظهم، سلمي عليهم كاع اللي يصدموا وكاع اللي يحبوني، سلمي عليهم. سلمي عليك. هبطي تليفون، هبطي تليفون، ما تصوريش نسى الناس وكاع، كيف عارفه كاين اللي ما لا. يبغوش. لا لا لا، لا كاين مريحين، صح c'est vrai. وهبطي تليفون الارض، هبطي تليفون الارض parce que رانا en live، كاين ناس بنات فاميليا راهم تما، الله يعاونهم. هبطي روحي نيشان عند السيد. نديك عند اسماعيل، هذا اسماعيل، شكون هذا اسماعيل؟ ها لا كريم. قدمي قدمي غير فما شوية قدامه فما. الله يبارك. هيا ذاك نروحوا عنده، هيا عند صاحبه ذاك نروحوا. الله يهديك. هذا نقول لك انا هذا مكسرة. راهي قدامي تصور، هاني وين حمزة بدالك انت، روح عندها روح. او انا هذا اللي يدير الموسيقى، دوري دوري عنده دوري. هذا؟ ايه راهي تشوف، نقول اسماعيل وراه. اسماعيل clown. يقولوا اسماعيل. ها. اسماعيل اروح اروح. اسماعيل واش انا؟ هذاك هو اللي وشد، هذاك هو. واش انا؟ هذاك هو اسماعيل. قول له. لا، لا، سيدي عيط لك. كبيرة تسمى من الآخر. يا هذاك مول الازرق هو اسماعيل. هو اسماعيل. هذا هو. ايه. لا، بحوس عليه. دوري له دوري له. ايه ها. من عندنا مشطية. تاع البنات. ايه معليش خليه يكمل. دير زوج شعر البنات دير. بالنسبة لي ولا ما صاحبك. ما شاء الله. الله يحفظك عادل. بس يا عادل. أو شو هاي هدر مع حمزة بالقبيلية. لا لا بصح شتاي اسمع. الساعة كومونديت لك كيما كنت في الاخر، قلت لك تريكوتشيني ما شفتنيش كاع. صح نقص الموسيقى وهذا. الموسيقى يبغيها البعبع، هذه الموسيقى اللي مدار يغنيها لنا البعبع. لا لا. انا القندوره الحمراء. يا صاحبي لاباس؟ تريكوتشيني كيف حشاها لك؟ تريكوتشيني في رمضان. ايه في رمضان. لا ولكن نهضر معاك في رمضان مرة بالتريكوتشيني مش حصيب. tricot orange. tricot orange. هضر معاه بالقبيليه، هضر معاه بالقبيليه. ضروك ولا ويتا؟ ثروك هضر معاه هو في القبيلي وك حمزة. لا لا والله هضر انا معاك. ما تريكوتشينيش بعد منك. عاصي. توسوس. اسرع السيد. تهضر معاه بالقبيليه ما يفهمش العربية. والله ما توسوس والو انت خويا، هذه هضره. اخانيا ابدرو. نشقيو هذو تا مديو. تاع سوناتراك تاع l'ordonnance. الله يبارك. L'ordonnance بعثها الحاج بعث لا. اي جبتو معايا. ابدرو. اري عندك l'ordonnance ولا لا؟ لا عندي l'ordonnance. ديرني بعثها لي يقول لك كتب لهم l'adresse تريكوتشينا يعرفوني. انا قلت لهم انا حنجيب لك الدواء. تجيب افوس افوس. اي الويط ولا الويط الويط. وغاني اسلمنا انا ابراهيم زكرو طا. اي بلاغ اي بلاغن. اسمع هم دايرين يهدك كيتم انا وتريكوتشيني. تريكوتشيني حكايته حكاية حمزة راه موسوس منه. هي خلاص هي عندك كيتم راني تريكوتشيني. حمزة يضحك اصبر شو تدور منا باش يشوف شي. تكفى تطلع دير لنا زوج تاع شعر البنات سنين. سنين تاع شعر البنات. تشينا كثرهم بالسكر الدراري. ايا حمزة الله يهنيك خويا العزيز. لا تيجا ميرسي والله شكرا، درتي بينا تحويسه في شلف الزينة وتوحشنا في البلاد والله، درتي بينا دوره نشكرك بزاف بزاف. الله يعطيك دوره ان شاء الله في مكان ان شاء الله. امين شكرا، الله يعزك الله ينورك. والله ان شاء الله ان شاء الله تزوري عرفه ان شاء الله. الله يحفظك. انتم ثاني وتجوا كل يوم ان شاء الله. ان شاء الله اختي دينا بارك الله فيك، مشكورة مشكورة مشكورة. تحياتي لك والناس الشلف وكاع حباباتك اللي راهم معك. تحياتي لك الله يهنيك. صح العزيز الغالي. الله يهنيك، مع السلامة زينة. صح السلام عليكم.